الله وتوكلت على الله وقبلت الزواج من ابنتي وموكلتي البكر الرشيدة العفيفة الآنسة فهيمة من ساعة محمد فتحي وشهرتها فيفي وبنفسي أنا من فرع محمد الرحمن زواجا شرعيا على كتاب الله وعلى سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام وعلى الصداق المسمى بيننا المحبوب جميع من الله رب العالمين ثم الحاضرين على تقوى الله فيه وعلى رعايته والإحسان إليه ومعاملته ومعاشرته بالمعروف كما أمرني الإسلام وأنا حريص على ذلك زوجة شرعية لإبنتي وموكلة البدر الرشيدة فهيمة على كتاب الله وعلى سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام وعلى الصداق المسمى بيننا وأسأل الله رب العالمين أن يبارك لك فيها وأنا قبل زواجها لنفسي على ذلك هنبر الزبير يا أخوانا والزغر بسم الدعاء يا أخوانا نقول جميعا بارك الله له وبارك عليهما وجمع بينهما في خير بارك الله له وبارك عليهما وجمع بينهما في خير بارك الله له وبارك عليهما وجمع بينهما في خير آمين ألا تعود إلى مثل هذا العمل زغرتي يا أمه كده زغرتي.